السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في المثال الثاني من سلسلة Java Swing، درس JTable tables في Java Swing. في ال data table غادي يكون يحتوي ال table على واحد ال data اللي هي اساسيه، كتكون الفوق، اللي غتكون عبارة على ال column name او اسماء الحقول، وغتكون عبارة على string. واما ال data اللي غادي تكون المحتوى ديال تكون عنوانها، انما المحتوى اللي غادي نديروه في الحقول غادي يكون في ال raw data، وغادي يكون عبارة على un objectif اللي غادي نحطوه داخل هذا المشروع. غنزيد شويه، نكبر شوية الصورة باش تبان لكم احبتي الكرام. واول حاجة غادي نديرها، غادي ندير هذاك final، وغادي نقوم بحجز واحد ال object، oops، object majuscule. غادي ندير object وغادي نسمي مثلا هذا ال object، غادي ندير له raw data، وغادي يكون كائن داخل كائن، يعني غادي يكون مدوبل. دير معقوف، دير parenthèse ديالي، وغادي نحط parenthèse وحده اخرى ديالي، وغادي نفتح هاد ال array اللي درتها object، غادي نفتحها وغادي نشوف ال array ديالي غتكون عندي double كذلك. وغادي نشوف هاد ال array اللي رانا غادي نخدم عليها، غادي يكونوا عندي في الاول انا غادي يكون عندي واحد string الاول اللي غادي يكون عندي وهو رقم 1 مثلا، لان غادي ندير واحد العملية ديال الارقام، وغادي يكون بطبيعة الحروف غادي يكون 1، تكون حتى هو string، غادي يكون 1، وبالطبيعه ديالو ملي غادي يكون 1 بالطريقة ال roman او اللي غادي ندخل المحتوى انه بطريقة ال roman غادي يكون عبارة على i، يعني 1. غادي نسالي الحقل الاول اللي دخلته، وغادي ندير واحد الفاصلة باش نميز، ماشي نبيز، نميز ما بين كل حقل وحقل. سميتو ال data ال raw، ماشي الحقل، ال raw الثاني اللي غادي نخدمو، فغادي يكون كذلك عنده واحد string وغادي يحمل القيمة نتاع 2، وغادي نجي ندير واحد الفاصلة وغادي ندير له 2، غادي ندير string بطبيعة الحال غادي يكون، وغادي ندير له 2، وغادي نزيد فاصله، غادي نبينو بالخط الروماني غادي يكون double i. okay، غادي ندير واحد الفاصله، غادي نزيد واحدة اخرى غادي نزيدها، مع العلم ان ال raw رقم 1 كيتحسب 0، ال raw رقم 2 كيتحسب 1، وال raw رقم 3 الكائن اللي درنا في ال object نتاع هاد ال array غادي يكون عبارة على رقم 2 رغم انه ترتيبه هو الثالث. فغادي ندير string ديالي وغادي ندير 3 وندير واحد الفاصلة، وغادي ندير كيف العادة ندير 3 3، يعني الاسم ديالها 3 خصها h ماشي شجرة 3، وغادي ندير واحد الفاصلة عاوتاني وندير واحد double quotation، وغادي ندير لها 3 ديال الشرطات majuscule بال i، يعني كتعني انها 3 بالروماني. okay، حتى هنايا حنا درنا واحد l'objectif اللي سميناه ال raw data، عبارة على ان ال array اللي غادي نحطوها داخل ال table. غادي هاد ال table غادي خصنا واحد العناوين لهذيك ال data اللي غادي نحطوها بطبيعة الحال، فغادي تكون هاد ال data حتى هي عبارة على ان array، ما غاديش تكون object، انما غادي تكون عبارة على سلسلة او لا string كيف نقولوا لها، اقرب تلميح لها وهو سلسلة column number، وغادي يكون عندها واحد ماشي معقوفات، واحد ال parenthèse ديالها، وغادي ندير لها تساوي، وغادي نفتح المعقوفات نتاعي اللي غادي نحط فيها هاد العنوانه ديالها، ندير double quotation، نقدر نكتب number، انما غادي نرمز للارقام بشكل dièse، وغادي ندير لها فاصلة بوب فاصلة، وندير double quotation كذلك، وغادي نقول له مثلا بال English English، وغادي ندير واحد فاصلة اخرى وندير واحد double quotation. ديك ال double quotation غادي نسميه مثلا بال roman roman، وغندير بارزة ديالي، وهنا ساليت ال column وعندي ال raw data. هذا ال raw data غادي نحاول نستفها داخل هذا ال column هذا اللي عندي. فاول حاجة غادي نديرها من بعد ما create ال final ديالي من كل وحده، فغادي ندير final وحده اخرى اللي غتكون هي خاصة بال table. وغادي ندير JTable وغادي نحجز انه table JThis، انما table final table is table، ونحيد هاد this هادي وغادي ندير new وغادي نحط ال table ديالي. ال table ديالي اللي غادي نحط فيه، فغادي يكون عندي ال raw data بطبيعة الحال. غادي نحط فيه ديك raw data وغادي ندير واحد الفاصلة وغادي نحط فيه كتمتها column. درت ال majuscule، هذا هو ال défaut اللي عندي انايا، درت majuscule راه ما غادي يتعرف عليه حتى حد. Column number، نسيت نكتب هذيك ال programmation تاع بالهنغاريه كي كيقولوا لها، ولفتها في يدي، ولفتها، كان بزاف ديال الاغلاط كتعطيني. okay، من ساليت انايا هادشي غادي ندير بطبيعة الحال، مادام درت هاد ال table فغادي ندير واحد scroll pane، JScrollPane. غادي يكون هاد scroll pane تساوي لنا new بطبيعة الحال، ما غاديش تساوي لنا new، غتساوي لنا new JScrollPane. JScrollPane بطبيعة الحال خصو يهز لي انايا ال table ديالي. okay، من هز لي ال table ديالي راه هز ال table JScrollPane. غادي نجي عندي كتبت واحد العنوانه بداتك هنايا، يعني كاتبها مسبقا. غادي يبقى لي عندي ال operation كتبتها. نقدر نزيد هنايا، نزيد if وغادي نقول له add، غادي نقول له ضيف لي، غادي نقول له ضيف لي انايا في هاد add component اللي غادي تضيف ليه هو scroll pane، وغادي تعطيه لي واحد ال border layout، border layout خصني هي border layout شفتها، وغادي نحط ديك ال border layout في ال center باش تبان في programme. ندير واحد semicolon. غادي تبقى لي واحد set selection mode غادي نحطها في هذاك ال table. غادي نقول له table وغادي نقول له set selection mode. فهذاك selection mode غادي نحط فيه list selection model. هذيك list selection model خاصها تكون، غادي نختار لها، عندي عطيني عدة اختيارات منها single selection، multi interval selection، single interval selection او لا class، وغادي يعطيك اختيارات اخرى. انا اختار single حاليا، single selection. وغادي نجي نحاول نشغل programme ديالي ونشوف النتيجة نتاعي كي دايرة. okay، ال table شوية صغير ولكن كيبان احبتي الكرام. غادي نحاول نكبر شوية ال table. غتلاحظ هنايا عندي 1 2 3، بالانجليزي 1 2 3، بالرومان ما عرفتش الرومانية ولكن 1 2 3 بالرومانيه. الى هنا احبتي الكرام كيسالي هذا الدرس والشرح ديالنا كيفاش قمنا بتوزيع ال data على ال table من خلال un objectif واحد string. الى الدرس القادم ان شاء الله نزيدو نتعمقوا اكثر في الشرح.